أهلا وسهلا فيكم في برنامج The Straight Up Startup. موضوع حلقتنا لليوم هو الريادة في القطاع الطبي. رح تحكي لنا أكثر عن هذا الموضوع ضيفتنا اللي بتدير أحد أهم المؤسسات الرائدة في هذا المجال. أتمت ضيفتنا تعليمها الجامعي في جامعة ميغل، وبعدها حصلت على شهادة ماجستير في إدارة الأعمال من جامعة هارفارد. بدأت ضيفتنا كمساعد المدير التنفيذي وكرئيسة قسم الاستراتيجيات والتطوير في شركة الحكمة للأدوية، حيث عملت على العديد من الاستراتيجيات وعلى تطوير العديد من الأقسام في الشركة، مثل قسم العمليات والمالية والدمج. وحالياً هي المدير الإداري للحكمة فنتشرز، والتي هي فرع الرأس المال المخاطر لشركة الحكمة للأدوية، حيث بيقوموا بالاستثمار في الشركات الناشئة في مجال التكنولوجيا الصحية، بالإضافة لأنها تشغل عضو مجلس إدارة في عدة شركات منها التويدا ووينتر لابس. وضيفتنا هي لانا غانم. أهلا وسهلا فيكي لانا. Hi، hi لجاي. أهلا وسهلا فيكي، شرفتينا. أهلين، my pleasure. خلينا نحكي عنك بداية لانا وقصة دخولك لعالم الرياضة في الطب. أكيد. أنا يعني I had an unconventional career path. يعني أنا انولدت، I was born and raised بالأردن. بعديها زي ما حكيت، أنا I did my undergrad ب finance and marketing بماجيل. بس وقتها برضو in the back of my head كان بدي، I was an aspiring filmmaker. فكنت يعني on the side بالجامعة وبالمدرسة، يعني أشتغل، أكون either the head of light or sound بال plays وبال talent shows وكل هالشغلات. ويعني ضلت an idea that's in the back of my head، بس حكيت بدي أروح to pursue يعني a degree that I could potentially fall back on. فعشان هيك درست finance و marketing. تخرجت ماجيل، I decided to try out the film production field. فرجعت عمان، اشتغلت ب يعني شركة هنا بالمسلسلات وكل هالشغلات، وأبداً ما عجبتني صراحة. يعني it was unstructured. أنا I'm a very disciplined structured person. كتير كان إنه في filming بالليل و filming الصبح و filming الظهر، ويعني هذا، وأنا أصلاً يعني ما كان بدي أصير film producer مشان أكون the next Spielberg. أكثر إجت هاي الفكرة من يعني قد إيه I'm passionate على القضية الفلسطينية. فكان بدي eventually أعمل documentaries وأفلام اللي بتورجي قصة فلسطين وقصص فلسطين لا يعني the whole world. فصفيت I didn't pursue this as a career. بعديها أنا يعني أخوي فواز، he established his own investment bank هون، إثمار Invest، و he's an investment banker. فحكى لي أنت بتحبي ال finance وعملتي منيح بال finance، ليه ما تجربي investment banking as a career؟ ف I applied ل different banks internationally وصفيت I accepted an offer ببنك ألماني Dresdner Kleinwort بلندن. I worked there for 3 years. I didn't have a life literally. يعني كان يعني شغل بيت بيت شغل، لا جيم ولا شيء. ما في hobby يعني حتى عملتها يعني وقتها. بس I really liked it. يعني I got to learn a lot. I got to hone my technical skills in finance. وبعديها I decided to pursue an MBA. I applied ل INSEAD بأوروبا والهارفارد بأمريكا، وصفيت بالآخر I went for the 2-year program اللي هو ب HBS. وبعدين while I was there، هلا قد ايه الدنيا صغيرة. وقت INSEAD لما قدمت، ال interviewers تاعوني كانوا سعيد دروزة وعلي الحصري، اللي هم both involved بالحكمة. سعيد كان ال CEO وعلي بعد على ال board. ف they wrote me very good recommendations اللي دخلتني INSEAD، بس صفيت أنا I didn't go there، بس I kept in touch with them. أكيد. ف وقتها عزمتهم على conferences بهارفارد، ال Harvard Arab Weekend هناك، واجوا عليها. وقتها سعيد سألني، حكى لي ايش عامله بالصيف between the 2 years؟ ما كان وقتها لسه مش عارفه ايش بدي اعمل، فحكى لي how about you come and intern بالحكمه عنا. ف that's what I did. I ended up doing an internship, a 2-month internship بالحكمه. وبعديها they gave me a full-time offer. I ended up joining سعيد after I graduated 2012. Initially as the assistant to the CEO. كان شوي يعني أولها frustrating، لأنه coming from the world of banking اللي عارفة علي أعمل ABC حتى يعني إنه to get an A rating أو أكون عم بعمل منيح، ما كان في وضوح at all يعني. حكى لي هو سعيد، حكى لي I'm gonna throw you out there, you're either gonna swim or you're gonna sink. gonna sink. فالحمد لله يعني الأمور مشيت. منها I got to work with different divisions, different geographies, got to know the company inside out. وهاي هي it's يعني this role is what pushed me to start the VC arm within حكمة. وقتها I was reading up a lot about how يعني a lot of corporates من مايكروسوفت لفايزر ل IBM, they're establishing VC arms to tap into external innovation. هلا for us as a generic يعني player يعني بالحكمة، نحن بتعرف ما we don't come up with new chemical entities or new molecules. نحن بنقلد، لما the medicine goes off patent نحن بنقلد. ف صفيت basically يعني وقتها عم بقرا كثير على digital health وال innovations بال healthcare، يعني adjacent to drugs. وحكيت why not start such a fund، ومع يعني مساعدة علي الحصري وقتها وفي عمر ساطي who's heading Dash Ventures، قدرنا to put حكمة Ventures together. We pitched it to the board تاع الحكمة بال 2015. They approved إنه نحط وقتها 30 مليون من حكمة balance sheet to invest in global companies. Nice. وهينا هلا هينا عم نشتغل فيها وقدرنا نكبرها. الحمد لله. لا برافو عليكي. فعشان هيك هلا بدي اروح معاكي على موضوع ال iLab اللي هو Innovation and Leadership Advisory Board at حكمه، واللي هو بالعربي المجلس الاستشاري للقياده والابداع في الحكمه، واللي انت اكيد ساهمتي في تاسيسه. احكي لنا اكثر عن احكي لنا اكثر عن ال iLab وكيف تتوافق مع استراتيجيات الحكمة Ventures. Of course. يعني هي اظن من هي كانت ال iLab probably من بدايات الحكمة Ventures، او بالعكس، صح ولا؟ صح، يعني you're absolutely right. لا، حكمة Ventures كان ب 2015، ال iLab كان ب 2016، فكان في يعني كم من شهر بيناتهم. بس the whole يعني idea behind the iLab كان وقتها انه كنا بنحكي انا وسعيد كيف يعني في generation هلا عم تطلع، ال millennials وال young generation اللي بدنا to pay more attention to. هو كان يعني وقتها ال CEO كان يقعد على ال board of directors ويقعد as part of the executive committee. فكان حس في disconnect between him and the younger generation بالشركة. ف that's why we decided to establish هو the iLab، اللي it's comprised of يعني هلا 20 individuals who are predominantly millennials بالحكمة. و it's a way to retain and attract talent. بتعرف واحد بروح على شغله كل يوم بيعمل بس شغله، بس مرات بيكون عنده أفكار يعني بده يطلع فيها ويعملها beyond your just your day job. فهاي it's a platform that offers يعني هدول employees who are motivated و dedicated للحكمة وبدهم الحكمة تكون سباقة، يعني إنه at the frontier of innovation، يطلعوا ب projects to solve certain problems يعني. فمنها طلعنا ب projects زي ال iTech اللي هو زي ال TEDx بالحكمة. فيعني حمزة my colleague طلع فيها، اللي هي basically we invite entrepreneurs بال digital health وشركات اللي بيحكوا لل employees، الموظفين تاعون الحكمة، عن ال technologies اللي قاعدين يعني عم بيشتغلوا عليها. فمنها بتوسع افاق الموظفين اللي عندنا اياهم يعني بالحكمه. و it's global يعني thing اللي it's broadcast to the whole organization. وفي another program اسمه the ambassador program، اللي اكتشفنا انه الواحد يعني كلنا مرينا فيها، هو بصف 11، اول ما تخلص صف 11 وتكون طالع يعني على صف 12 قبل ما تقدم للجامعات بتكون ضايع. يعني انا حكيت لك كان بدي اطلع film producer وبرضه بدي اعمل finance ومش عارفه ايش بدي. فهاي منها عم نشتغل مع high schools بالاردن اللي هم ستة، يعني خمسة او ستة high schools، بنجيب 12 طالب كل صيف و they intern for 2 weeks مع different divisions. فاسبوع بتعلموا عن الحكمه، بتعلموا عن different divisions، بنجيب لهم ال heads of different departments يحكوا معهم على ايش بيعملوا، و the week after basically they shadow different people in different divisions. فمنها بصيروا يعرفوا اكثر ايش بدهم يعملوا، ايش ما بدهم يعملوا. وطلعنا كمان يعني ب program اسمه حكمه Innovation Competition اللي مفتوح لكل الموظفين تاعون الحكمه، واللي يعني بيقدروا يطلعوا بافكار to solve problems، وبالاخر ال top 3 they get يعني جوائز ماليه، وال top idea ممكن تتنفذ، يعني ممكن بالاخر تتنفذ. ومنها حلو لانه they pitch the ideas ل members of the executive committee، يعني CEO، CFO، كله، فبصير في this interaction between the employees and the executive committee. فعملنا ال iLab يعني to sum it up، حتى هيك يعني to make sure إنه we have this entrepreneurial culture within الحكمة، نتأكد إنه we're يعني at the forefront of innovation، وبرضه أهم إشي إنه to retain and attract young talent as well. أكيد. وكيف هذا بيمشي مع الحكمة Ventures؟ يعني هلا هذا أكيد ممكن على نطاق المؤسسة كحكمة، بس بدنا نعرف أكثر عن موضوع الحكمة Ventures. لا أكيد، هذا سؤال كتير منيح. Basically حكمة Ventures يعني what it is، زي ما حكيت، يعني زي ما تفضلت، it's the corporate VC arm of حكمة. ف what we do is invest in digital health startups globally. فبنقدر يعني it could be as low as $100,000, it could be as high as $5-6 million. Obviously we invest in يعني strong teams and in technologies اللي ممكن نحن to leverage as حكمة. هلا نحن كحكمة يعني what we do is we come up with يعني drugs، صح؟ We sell drugs, we're a manufacturer of drugs. صح. هاي لا، هاي يعني at the end it fits the mandate or the vision of حكمة not just being a health sorry, a generic manufacturer. يعني it helps us يعني become a healthcare solutions provider. بدنا نكون closer to the patient، بدنا نكون closer to the providers. فكيف نقدر نعمل هيك؟ مش بس by selling drugs، بدنا نجيب technologies اللي مثلا في شركة من الشركات، they هي Winterlight Labs، بيعملوا انه vocal biomarkers. And what I mean by that is حد عنده Alzheimer's مثلا، you can monitor the patient from the comfort of their home. بيقدروا كل أسبوع الدكتور through an app يخلي ال patient يحكي for a minute or two to describe مثلا a picture، وبيقدر يعرف من ال linguistics، الطريقة اللي بنطق فيها، وال acoustics، كيف يعني بيطلع الحكي. الصوتيات. الصوتيات، exactly. إذا يعني ال drug عم بزبط ولا ما عم بزبط. فيعني منهم هلا عم نشتغل مع الحكمه، يعني we put them in touch مع ال teams نحن، our colleagues، على مثلا schizophrenia patients. فكتير فيها يعني مثلا هاي ال technologies بتزبط يعني to complement ال drugs اللي بنطلع فيها، مش to replace يعني necessarily. ففي هيك ال link بين الحكمة Ventures وال iLab هو انه زي ما حكيت لك بال iTech بنجيب entrepreneurs يحكوا عن technologies، فمن ال investments تاعونا بنجيب هدول الرياديين يحكوا للموظفين تبع الحكمة عن ال technologies اللي عم بيطلعوا فيها. وبرضه we try to connect the dots، نشوف اذا في اشياء يعني نقدر to collaborate عليها معهم. فبنعمل panels، we feature them، هدول الرياديين. ف it's a win-win يعني at the end of the day. بالضبط. وكيف هيك cycle بين الحكمة Ventures وال iLab وشركه الحكمه، يعني في different aspects لكل وحده. Exactly. This is amazing. وهلا بدي امشي معاكي من هاي ال cycle لسؤالي الثاني اللي هو هلا انتم بشغلكم بحكمه Ventures بتشتغلوا مع القطاع الطبي، واحنا بنعرف انه القطاع الطبي من اكثر القطاعات التقليديه، وانتم عملكم بتركز على دعم الابداع في هذا القطاع. صح. احكي لنا اكثر عن هاي التحديات اللي بتواجهوها في اخراط او انخراط الابداع والتكنولوجيا في قطاع التقليدي. يعني انتم already عندكم cycle، بس اكيد في تحدي، يعني it's not يعني easier said than done اكيد. صح، اكيد. هلا رجائي thing is in traditional medicine، يعني لما تطلع على drug بنعمل يعني obviously trials، وفي يعني a lot of evidence when it comes to safety, when it comes to the quality, the efficacy، قد ايه يعني فعال، ويعني it goes through a long process. منها لازم يكون approved by يعني the Food and Drug Administration هون بالاردن وبكل محل بالدنيا. هلا when it comes to these technologies، هلا اولها especially internally كتير we face a lot of skepticism. يعني كتير ناس قاعدوا يحكوا شو هدول ال technologies، كيف يعني هذا يعني هاي الشغلة ممكن to replace the drug، يعني مستحيل. يعني انه it's all about لازم دائما يكون في chemicals بالموضوع، which يعني انا personally I don't agree with. وهلا يعني اذا بتطلع على كل الشركات اللي قاعدة عم تطلع جد، يعني في digital therapeutics مثلا، هدول الشركات في منهم عم بيعملوا stand alone products، apps اللي ممكن مثلا to يعني make sure مثلا the person changes the behavior، يعني implement مثلا behavioral change، كل هالشغلات without a drug. It could be مثلا بال mental health، يعني بدال ما الواحد ياخذ antidepressant، ممكن through going by going through exercises و using a certain app تقدر to go through it without the use of drugs. فيعني there's a trend يعني moving towards that I guess يعني space. وهلا كتير كتير قاعد يعني هاي الشغلة عم يعني تاخذ مدى بعيد بامريكا، يعني which is the largest healthcare market in the world. فيعني يعني overall كتير لسه في ناس مش ملاقيين إنه هاي الشغلة رح تدرج كتير، بس أظن يعني مش أظن، أكيد it's a matter of time until هدول technologies to become really يعني something that's core يعني بحياتنا كلياتنا. اكيد. بس انتوا يعني كحكمه Ventures مش كثير بتستصعبوا تدمجوا الرياديين بيكونوا عندكم ب your portfolio او الشركات بيكونوا عندكم، انه تدمجوا تكنولوجيا تبعتهم بهذا القطاع؟ يعني مثلا لما تتعاملوا مع دكاتره، صيدليات، شركات distribution، etcetera، يعني عم بتغير، عم بتحسن ولا ما عم بتحسن؟ كيف، ايش تحديات اكثر في من هذا الموضوع؟ كثير في تحديات، يعني زي ما حكيت لك كثير في ناس لسه يعني they're not believers in the space، in the digital health space، ومنها especially نحن عندنا هون هلا I think الكورونا كتير ساعدت انه العالم يصير في adoption من الدكاترة ومن ال patients by the way، يعني على هاي ال technologies، لانه telemedicine مثلا تطلع هلا لما صارت كورونا كل واحد قاعد ببيته، ما يعني صعب تروح على مستشفى، وصعب وخايف تروح حتى على المستشفى مشان ما تنعدي وما يصير لك كورونا. صح. وتشوف دكاتره. فهدول الدكاترة اللي كانوا اكثر قبل يحكوا لا بدي ال patient يجي للعياده تاعتي، صاروا يعني يداووا patients via telemedicine. يعني هذا يحكوا له انه خلص، ببعث لك ال prescription، خذ صوره إلها مثلا، روح على الصيدلية جيبها. يعني صارت هيك الدنيا، يعني انه صاروا ال patients مثلا بطلع على جيل اولاد اخواني، they really value convenience. بطل زي جال اهالينا اللي لا حتى اطمن بدي اروح to physically to see the doctor. لا، هلا صفى بتاخذ طلع لك حمو، بتاخذ صوره للحمو بتبعتها للدكتور. فيعني انا at least حتى انا بطلع عمري 36 I really value convenience، but I'd rather يعني send a picture او اتداوى virtually من ما يعني اروح على الدكتور. ومنها يعني I think people are more comfortable now sharing their data و sharing their information. صار في بكل بيت مثلا digital thermometer أو إشي اللي يذكرك تاخذ الدواء. فالعالم كتير قاعدة، حتى ال Apple Watch وال Fitbit وكل هالشغلات بتجمع ال data هاي كلها، ال healthcare data يعني تاعك، قد ايه مشيت وكم من step وهذا. فتخيل لما كل شيء اندمج، يعني يكون بالتليفون تاعك فيه كل إشي، يعني من ال heart rate تاعك ل يعني انت اذا حاسس حالك تعبان تحط، لا يعني كل إشي. ف I think يعني it's just a matter of time until these tools really يعني become، يعني بديش احكي necessity لانه they're already a necessity، بس until they become mainstream. صح، و integral within people's lives. Exactly. بالضبط، 100%. Exactly. بس ان شاء الله ما يصير زي Theranos. Theranos، لا ان شاء الله لا. طب لانا، بدي اسالك هلا، كيف عم بتشوفي التطور في القطاع الصحي؟ بعد ما حكينا يعني حكينا شوي عنه، بس انت وين بتشوفيه اكثر متجه؟ ايش ال trends اللي رح نشوفها ممكن مثلا؟ و يعني هل حيصير في تبديل؟ وقديش ال efficiency للتكنولوجيا في القطاع الطبي؟ يعني فحاب اسمع منك اكثر. Of course. أنا I think يعني if you were to ask me, going back to the point of telemedicine, I think telemedicine is gonna become يعني أكثر إشي هلا دارج. يعني في عندك هلا already الشركات هون زي الطبي، شفنا قد ايه برضه مع الكورونا يعني they really gained a lot of momentum. بنعرف برا مثلا نحن عندنا واحدة من شركاتنا بسان فرانسيسكو اسمها Lemonaid Health، يعني they're on a very very positive trajectory. يعني انه عم هلا they just launched a partnership مع شركة مع Boots UK اللي هي ال pharmacy to provide an online doctor service إلهم. فيعني كل هاي الشغلات telemedicine is one of the fields اللي يعني رح يضلوا دارج يعني. شفنا الشركات زي Teladoc اللي they're publicly listed و they acquired a company called Livongo in the behavioral health و diabetes space for 18.5 billion السنة الماضية. فكتير هاي الشركات هي يعني they're becoming conglomerates يعني. إشي تاني هو remote monitoring، زي ما حكيت لك ال tools اللي تخلي الدكتور يقدر to remotely monitor ال patient. مثلا واحد رايح يعمل surgery لإجره، تخيل يعني في platforms اللي تقدر مثلا اذا المستشفى مثلا مشتركة معهم، واحدة من شركاتنا Seamless MD، they provide pre-surgery post-surgery يعني services. ف what they do is بحضروك mentally، وبرضه انه ايش تتوقع من ناحية انه لما تروح المستشفى، كيف التحضير، كيف كل هاي الشغلات يعني. فقبل ال surgery بتروح، بعد ال surgery بتطلع المستشفى، برضه صار في مضاعفات، صار في هذا، عندك virtual بتقدر ت connect مع ال nurses. تاعون المستشفى هاي. Nice. تحكي لهم ايش ال symptoms، يحكوا لك ايش الادوية اللي تاخذها، etcetera. فيعني هاي كمان إشي تاني اللي يعني remote monitoring is something that's يعني رح يدرج كمان. و at home diagnostics ممكن، يعني هلا already عم تشوفها برا بالكورونا، مثلا كيف بيعملوا فحص الكورونا برا. They receive the kit at home، ببزوا مثلا بال tube او they do a swab وبعدين بيرجعوا ببعتوها بال mail. فصار في at home تقدر انت to self diagnose yourself لل UTI، ال urinary tract infection. في إشي يعني مثلا sticks تقدر انت وقتها تحط، يعني تصور انه اذا ال color كيف، ايش antibiotic اللي تاخده، etcetera. فكل هالشغلات they will eventually become يعني the norm in the industry. و they match ال accuracy مثلا، الدقة تبعت هاي الفحوصات حتى لو at home، is it gonna match مثلا لما انا اروح على الدكتور او انا اروح على مختبر لحالي، حيكون نفس الفحوصات ولا كيف؟ يعني ما حيكون في discrepancy او تفاوت، صح؟ مش مفروض، يعني هدول ال tools usually وكيف تتاكدوا يعني in a way؟ ما هو الشركات لما نحن يعني we invest in them، يعني a must إلنا is إنه to have the clinical evidence. يعني لازم يكونوا عم بيعملوا trials، عرفت علي؟ وبالاخر زي يعني هلا ال FDA لسه بامريكا مش كتير واضحة من ناحية digital technologies ايش what's the route يعني اللي يعني the future. بس هلا مثلا بيعطوهم اشياء زي breakthrough designation اذا جد كان عندهم ال data وال data محصنة وفي safety data و efficacy data، بيعطوهم هاي الشغلات. في بالاوروبا اسمها CE mark برضه، ف it's sort of the stamp of credibility and approval by the authorities. عرفت علي؟ يعني ال FDA، ال Food and Drug Association، وبنفس الوقت ال CE mark بال European Medical Agency مثلا باوروبا، ما بيعطوها ل tool unless كان في ample data من ناحية انه عملوا trials على ناس وزبطت، و they compare and contrast it to other يعني برضه methods out there او other tools out there. عرفت علي؟ فهاي الشغلات اكيد يعني لازم تكون بالاخر اهم شيء obviously safety، واهم شيء برضه بعديها ال efficacy، انه يكون صح. as effective as انه whatever is out there، اللي هو مثلا ال lab test لما تروح على bio lab مثلا. 100%. عشان يعني هذا الموضوع ضروري اكيد، يعني انه هو اصلا قطاع تقليدي لانه ما بيستحمل اي غلط. Exactly. فعشان هيك هو بيميل للتقليديه اكثر. اكيد. هلا لانا، احنا كنا بنعرف انه اساس اي مشروع ريادي مشكلة، وهلا تحديدا في القطاع الصحي بدي اروح معاكي. هل في داعي للريادي يكون دارس طب او صيدلة او تمريض لحتى يعرف او يحل مشكلة ويكونوا رياديين في هذا القطاع خصوصا؟ مش شرط الريادي يكون عنده هاي، بس بال team لازم يكون. يعني بالاخر يعني ياما we invested بمثلا ال CEO اللي هو بيكون مثلا هو ال founder، اللي بيكون مثلا عنده business background، بس ال chief medical officer او ال chief scientific officer بيكون هو اللي عنده ال technical background. Obviously لازم يكون في team يعني كامل من نواحي انه في عندك the business acumen وعندك برضه ال technical expertise. يعني هاي it's must، بس انه ال founder شرط يكون عنده not necessarily، يعني انه هاي الشغلة. بس what's extremely important for us is انه ال founder يكون عنده ال passion او الشغف للشغله، يكون عنده vision. وكل ما يعني دائما اول سؤال بنساله يعني لل founders هو انه why did you come up with the idea؟ يعني ايش what problem are you trying to solve، وايش يعني ليه طلعت بالفكرة. فمثلا مرات بيكون هم مثلا اذا شركة diabetes، ياما مر علينا مثلا founders حكوا انه والله انا عندي بنت او ابن بياخذوا انسولين، فيعني شفت قد ايه تعذبوا، عم بطلع بفكره اللي تسهل مثلا على الناس اللي عندهم اولاد عندهم diabetes مثلا. صح. في ناس مثلا بال cancer انه بيكون مثلا inspired by a friend أو a parent أو a sibling who went through it. فهاي الشغلات يعني لما نشوف إنه جد يعني طلعت من experience تاعهم، بتكون جد قصة قوية وقصة اللي بنقدر يعني نعرف إنه ينبنى عليها. فهاي that's the most important thing versus إنه والله هذا دكتور ولا هذا pharmacist ولا هذا. هاي الشغلات بتساعد، بس أكتر هي القصة وليش طلعوا بالفكرة. أكيد أكيد. وكيف بتشوفوها عندكم بال portfolio companies أو بالرياديين اللي بيجوا عندكم؟ يعني كيف، إيش ال assessment أو كيف بتقيموا هذا المشروع أو هذا الشخص أو هذا ال team؟ يعني بدنا نحكي على هذا ال order مثلا، ممكن تحكي لنا أكثر please؟ أكيد أكيد. هو then really we're in the game، وأكيد كل حدا بال VC بيحكي لك نفس الشيء. of investing in people. يعني first and foremost إذا في شيء chemistry بيننا وبين ال team، حاسين إنه لسه في كتير أشياء ضعيفة when it comes to the team and how they're gonna go about implementing the plan or executing the plan، هاي خلص. يعني حتى لو كنا ميتين بالفكرة، إذا ال team is not a strong team اللي بنحس إنه بنقدر نشتغل معاه، انسى. لأنه يعني I always say it's like a marriage, it's a long term relationship. فيعني إذا أنت مش قادر تشوف حالك تشتغل مع closely مع هذا الريادي، تقدر تساعده وكل هالشغلات، ما يعني خلص، why invest in the idea؟ يعني why invest in it in the first place؟ First and foremost, it's a strong team. Secondly, obviously it's يعني the business model وال product، صح؟ يعني بنطلع عليها، does the product, are they really solving a problem؟ ولا انه it's something اللي مش a problem that they're يعني solving، شيء مش كتير هالقد مهم، not يعني a problem that's يعني meaningful. فاذا كان جد the answer is yes, they're solving a real problem, then نطلع على اشياء زي ايش ال addressable market, how big is it, ايش ال potential, how can it scale, is it something، يعني اذا مثلا شفت hardware بيكون كتير اصعب to scale than software، لانه hardware بيكون بدك كتير يعني you need an يعني it's gonna cost an arm and a leg حتى to go to market، يعني to reach that. بس لا، اذا software غير الموضوع، اكثر scalable، بتقدر يعني هاي السنة مثلا to launch it بالاردن، السنة وحتى بعد كم من شهر to launch it بال UAE. عرفت علي؟ صح. فمنها بنشوف how يعني how big is the addressable market، وبنفس الوقت كيف يعني how easy is it to scale it. اكيد. وانا هيك حابب عندي هيك سؤال شوي فضولي، بما انكم انتم بتستثمروا ب locally او بال region و globally عالميا، هل بتشوفي المشاكل مثلا اللي الريادي بحاول يحلها هون، is it valid برا مثلا او بتكون موجودة on global scale، ولا بتكون محلولة من مثلا بيكون في already شركات موجودة من برا؟ حاب اعرف عن مثلا الريادي لما يطلع بفكره هنا، هل هي بتناسب المجتمعات برا او بتناسب برا، vice versa مثلا؟ هل في او في شيء موجود بيكون برا ممكن to adapt it ويجيبوها على المنطقه؟ احكي لنا اكثر عن هذا الموضوع. That's a great question. يعني I think يعني one of the reasons اللي يعني نحن هلا عملنا 11 investment، اثنين بكندا وتسعة بامريكا. وكثير ناس بضلهم يعني لما اقعد مثلا على panels بيحكوا انه حكمه واضرب واطرح وتبلشت بالاردن و Middle East، وانتم يعني you're the largest regional player، ولحديت هلا you haven't invested in the region، يعني كحكمه Ventures. فانا جوابي يعني لهدول الناس هو انه يعني unfortunately فيش كتير innovation بال region. يعني يعني كتير بتلاقي copycats، يعني تكون اشياء عملت منيح ودرجت يعني بمناطق برا، بيت اوروبا او امريكا وحتى ايجا، وبيطلعوا بافكار هون انه يعني اللي مش كتير innovative، يعني مش حيطلعوا بإشي اللي هم يكونوا بحس يعني to come up with the idea. بس what they do is while they're يعني copycats, the challenge in our neck of the woods in the Middle East and North Africa هو انه عليك يعني to cater to every market. يعني it's not like the United States of America اللي والله approval بالأردن يلا بتقدر تدعس لكمان 17 country بال Middle East و North Africa. لا، مش هيك الوضع، لأنه كل country عندها a different regulatory body، فهاي that's a challenge. وتاني شيء، كل market غير عن الثاني، يعني من ناحية يعني كل النواحي، من ناحية ال market dynamics، how big it is، etc. فمثلا عندك شركات telemedicine، عندك شركات اللي within the pharmacy delivery space، عندك شركات بال mental health، كلهم هدول they exist abroad، بس the offering here is more يعني they try to customize it لل يعني ال audience العرب يعني او ال population العربي، فبيكون عندهم advantage من ناحية كلغه، يعني they're already يعني pioneering that، صح؟ عم بيطلعوا platforms باللغة العربية مثلا، ب ب يعني they cater لكيف ال markets بتشتغل. عندنا مثلا بالاردن it's 80%، 70 to 80% out of pocket، و 20 to 30% على ال insurance. يعني هذا هناك لا، بامريكا it's 80% reimbursed، 20% يعني it's paid out of pocket. فلما نسال startups questions هناك بيكون اكثر انه what's your reimbursement model، كيف بدك تتاكد انه هاي يعني لما ال customer يستعملها ال service او ال product يقدروا يرجع لهم يعني مصاري، عرفت علي؟ انه ما هاد هون it's less، it has less emphasis يعني on that. يعني لما نروح نعمل diligence على الشركات هون ما بيكون نسالهم انه كيف رح تشتغلوا مع ال insurance companies، لانه اكثر يعني ال majority، يعني بحكي of countries it's mainly out of pocket. فانت ك patient انت you take on the burden of، يعني اذا بدك تروح تشتري هذا ال product ما بتقعد تفكر انه هذا insured ولا لا، عادة خلص بتشتريه. صح، 100%. صح. هاي هي ال mentalities that are different. فمشان هيك يعني بالعكس انا respect يعني هدول الشركات اللي fine ممكن تكون an idea that works abroad، بس they really يعني spend a lot of time and effort and money in making sure it caters to the market here and the market dynamics. اكيد اكيد، يعني market insight فظيعة صراحة. طب هلا انا سؤالي صراحة، لانا، ايش رايك السبب انه ما في كتير ابداع؟ يعني سؤال شوي حرج ممكن، it's more personal، يعني لكل ريادي، بين ريادي وريادي او بين شركة وشركه ناشئه، بس يعني انت جربتي هون او شفتي ناس هون وشفتي ناس هناك. صح. وكثير ناس بتشكي مثلا انه عن جد ما في ابداع، كلهم كل هون ما في space الابداع، بس yet ممكن يكون في، يعني هيكم انتم عم بتحاولوا تعملوا ال iLab et cetera، في كثير محلات. صح. يعني رياديا عم بيطلع في محلات you can host your startup. فليه ما عم بيطلع ابداع؟ ليه عم تحسي disruptive innovations برا او الشركة او الابداعات الخلاقه مثلا برا مش هون؟ بحب اشوف رايك بالموضوع. أكيد، أنا I think a lot of it unfortunately is due ل يعني how bureaucratic things are here. يعني كثير بتلاقي ناس، by the way نحن بنصدف كثير عرب من أردنية اللبنانية اللي بدك إياه، اللي بروحوا ببلشوا شركات برا، يعني because of that. يعني أول إشي عندك a much larger market هناك، فيعني من ناحية إنه you launch in one state in the US، يعني you have a 300 million population، يعني إنه to cater to. هنا بلش بالأردن، بعدين يعني حتى to launch بالأردن بدك a lot of red tape و bureaucracy ويعني ال mentality وما mentality، يعني كثير في أشياء اللي لسه يعني بدك to educate يعني the population، من دكاترة لغير دكاترة لمستشفيات. كثير we're stuck in our يعني own ways، يعني in our sorry old ways، فكثير صعب to crack يعني into the system. هناك برا خلص، يعني at least when it comes to digital health، هون it's still in its infancy، هناك خلص شغلة درجت، شغلة هلا اللي العالم انه صارت تعرف how يعني advantageous يعني these technologies are. ومنها بحكي لك it's the size of the market. Launching a product here بدك to launch it here، بعدين بدك to invest so much to launch it in the UAE، و again they're relatively small markets. ف I think هاي كمان كتير عم بيصير في brain drain من هون لبرا، يعني حدا عنده فكرة ممكن يطلع ينفذها برا versus هون. فيعني هاي الشغلات كثير، يعني brain drain is one يعني problem that we're facing. و it's I think يعني كثير كثير في ناس انا بطلع at least يعني الناس اللي بعرفهم، again يعني من ناحية capital مرات صعب تلاقي، يعني مثلا fintech، هلا اذا بتطلع على ال fintech field اكثر اسهل، يعني هلا بال region تاعنا شغله دارجه في so many startups، ال banks are more هلا willing to work with these fintech startups، كل هالشغلات to invest in them. بس من ناحية القطاع الطبي لسه كثير صعب، لسه في هاي ال mentality اللي لا it's the drugs that are gonna solve our problems, all our problems، مش هدول ال digital tools. ف I think هي قصة ال brain drain، وقصة انه again it's not a large market to cater to، لأنه regulations بكل بلد غير شكل، فكتير واحد بياخده يعني بدوب دوب قبل ما to launch in one market يعني and to get traction. اكيد، لا هي اكيد ال process صعبة كتير، بس لا، حلو هذا ال insight، نفهم اكثر وين عم بيروح وشو الاتجاه اكثر اللي عم بيروح فيه، لانه عم بلا برا بيروحوا بيبدعوا كتير. 100%. لا، رح ارجع بسؤال هلا للحكمة Ventures، كيف تتوافق يعني more in detail، كيف تتوافق استراتيجياتكم ما بين الحكمة كمؤسسة والحكمة Ventures؟ هلا انتم you're more prone انه مثلا انه الصحة مع التكنولوجيا مثلا، ممكن الحكمة الصحة through drugs. فوين التوافق بها؟ وين التوافق بصير بين استراتيجياتكم؟ يعني انتم متجهين محل، هم متجهين محل، كيف وين رح تتلاقوا؟ لا اكيد، very good question again. هلا نحن لما بلشنا ب 2015 كنا report لل CEO اللي بعديها صار ال chairman of the company of حكمه. اكثر كنا يعني عاملونا ك يعني a stand alone fund، مع انه we're 100% owned by الحكمة يعني. فمنها نحن we established حكمة Ventures for two reasons. One is for it to act as an intelligence gathering unit for حكمة، فمنها بنعرف ايش الشركات ال pharma الثانية قاعدة عم تعمل، where they're investing، بنعرف what's out there. نحن at the end of the day، again زي ما حكيت، we manufacture drugs، بس when it comes to these technologies we need to partner and invest in these startups اللي هم مختصين بهالشغلة حتى نقدر يعني to integrate them eventually. ف that's one، إنه intelligence gathering unit. Number two, it's to plant seeds in technologies اللي يعني could become mainstream in the future. فيعني for بحكي لك من 2015 ل يمكن 2020 صرنا to invest in companies اللي يعني عم نشوف لهم potential، عم نشوف انه في منهم مثلا we put them in touch مع our colleagues بالحكمة. فنحن يعني when we do diligence على الشركات هاي، لأنه we're a corporate VC، what we use is literally we use and abuse حكمة's resources، من ال legal team لل R&D لل business development لل sales and marketing. فهم منها برضه بنفيدهم، لأنه ال colleagues تاعونا بصير يعني يطلعوا على field اللي هم beyond drugs، صح؟ على صح. هدول ال technologies، فبرضه بتوسع آفاقهم وكيف بيطلعوا على الشغلات، فبلشوا يفكروا ب ways of يعني trying to integrate هدول يعني technologies within the company. هلا يعني بهاي السنة التغيير اللي صار هو إنه بطلنا reporting لل chairman، صرنا reporting لل EVP of business operations، لانه ال CEO الجديد اللي اجى ب 2017 بده ايانا نكون اقرب للحكمة، لل business. بده ايانا بدل ما we only invest، يعني نحن من ال 11 investment we partnered كحكمه مع شركة واحدة اللي هي Winter Light Labs. Okay. فهلا بده ايانا نعمل اكثر partnerships. فهاي قصة انه how is strategic for حكمه لما نكون بدنا نحن to pitch it لل investment committee تاعتنا has to be answered in a way اللي نحكي انه لا، هاينا يعني اطلعوا عليها ال colleagues تاعونا وبدهم يشتغلوا مع هاي الشركه. ف we need to find that fit. هلا كحكمه عندنا portfolio of يعني ال areas اللي عندنا wide portfolio فيها هم ال anti-infectives، oncology drugs، ال chronic diseases like diabetes، cardiovascular، obesity، و respiratory و mental health. هدول الخمسة اللي عندنا a wide portfolio فيها of both يعني ال injectables وال oral drugs. فدائما لما نحن نطلع على digital health companies، هدول هم ال five areas اللي we actively look for companies in. We put them in touch مع our colleagues بال different areas اللي نشوف إذا بنقدر يعني برضو إنه نشتغل معهم exactly or not. بس anyway يعني حتى لو ما بنشتغل معهم، at least بيكونوا هم ساعدوا بال diligence ال colleagues تاعونا، وصاروا خلص ممكن a year down the line يحكوا لنا you know what، لا هلا بنقدر to partner مع هاي الشركة. Okay. ف it's that way يعني، لأنه بدنا يعني رجاء at the end of the day نكون سباقين نحن كحكمة بال region، لأنه نحن as I mentioned we're the largest regional players بال Middle East and North Africa and we're the sixth largest generic player بال US. فنحن أصلا يعني بتعرف there are so many pharma companies globally and especially in the US، بس لما when it comes to MENA ما عندك يعني شركة اللي هالقد global وبرضه عندنا this يعني prime position يعني بال MENA. فلما نروح لشركات برا نحكي لهم بدنا to invest، كثير إلهم يعني the angle تاعت ال MENA إنه والله هدول بيقدروا يجيبونا على ال MENA is something that's really يعني a very good value proposition. 100%. لأنه انتوا basically ال arm، يعني إذا واحد عمل مثلا healthcare startup in the US بيقدر يجي، إذا أخذ معكم investment بيقدر easily يجي like to tap into the MENA market. Exactly. Basically. يعني هي مش easy. Not that easy. Regulations، بس في طريق. يعني نفتح يعني there is an open door، يعني door مشقوق اللي بنقدر ندخله فيها. Obviously it requires a lot of effort، بس هينا بلشنا بأول شركة يعني اللي حكيت لك عنها، وإن شاء الله هاي it's the first of many يعني to come. أكيد. ما أنت board member فيها. Yes. 100%. طيب لانا، قبل ما ننهي حلقتنا لليوم بدي أطلب منك straight up words of wisdom لكل اللي عم بيسمعوك من الشباب والرياضيين، شو حابة تحكي لهم؟ I think يعني my piece of advice is يعني don't be stubborn and be receptive to feedback. يعني كيف بدي أحكي لك، be stubborn when it comes to the vision and يعني your passion، بس يعني listen to others around you، يعني learn from their mistakes, learn from يعني anything that they tell you, be it يعني people in your network, family, friends. لأنه مرات كتير بتلاقي entrepreneurs who are very passionate اللي they're يعني خلص married to the idea and يعني how to يعني get it to يعني into the market. بس لا، أنا I think at the end of the day يكون عندكم vision، بس يعني the way to get there might change and صح. you need to accept that. فيعني مرات كتير أن نحن قلنا what puts us off is لما نكون مثلا نحكي ل founder، يعني واحد مثلا رياديين، إنه لا بركي مثلا targeting، بدل ما you target patients أحسن لك to target مثلا companies أو employers. في منهم اللي بيكونوا إنه يعني why not to they start exploring that idea, talking to others. في منهم بيحكوا لك لا، إنه it's my way or the highway. فمرات it's too late، يعني بيكون مش بال diligence، بيكون بعد ما نحن حطينا مصاري. ف it's very frustrating. يعني أنا as a board member on the boards of these companies and as an investor بتصير تفكر إنه يعني ماله هذا، يعني رح يخش بالحيط، مع إنه كل حدا around him، يعني نحن we invested in other companies، ف we've been there, done that with others. ف at least take our piece of advice يعني into consideration لما تفكر ب يعني changing the model etc. ما عم نحكي لك تغير ال mission، بس عم نحكي لك تغير how to get to يعني that، لأنه at the end of the day what's important is launching the service so that it becomes available لل patients، مش إنه أنت صح. عرفت علي؟ فيعني خلاصة الحديث don't be stubborn and be receptive to feedback، لأنه you can benefit a lot by the experience of different stakeholders around you. 100%. ويعني advice فظيعة. لانا، thank you كثير for being بال Straight Up Startup. انبسطنا كثير بال interview. أنا أكثر. يعطيك ألف عافية، وإن شاء الله المزيد من التقدم والنجاح لك وللحكمة Ventures. إن شاء الله. Thank you. Thank you so much. جمهورنا العزيز، ما تنسوا تعملوا subscribe للقناة و rate للحلقة، وتابعوا قناتنا على يوتيوب إذا حابين تحضروها للحلقة. ولقانا معاكم بالحلقة الجاي من The Straight Up Startup.